السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم طبعا بضيافتنا الاخ من يا دولة؟ انجلترا. ايوه. من انجلترا جيت هنا على شنو؟ تصور القبور. يقول صديقه متوفي هنا وجاء يزوره بالمقبرة القديمة. وين بانجلترا؟ وين انجلترا؟ او وين في انجلترا؟ اي. في كامبريدج. ها، في كي مدينة كامبريدج. كامبريدج مدينة. كامبريدج صح. ايوه. اسمك؟ اسمك اندرو. انجر. اسمي اندرو، اسمي أنجر، اندرو، ايوه. أنجر، ايوه. أنجر. ايوه، وانت؟ انا كرار. okay. كرار. تشرفنا. أي. خلي يصعدون حسابي على التيك توك. عندك اصدقاء متابعين عندك في اليوتيوب؟ يقول no، ما عنده في اليوتيوب. okay، تشرفنا، okay. تحياتي. مع السلامة. مع السلامه، اهلا وسهلا. شكرا حبيبي. هلا بك، هلا بك. يوم طبعا هو شافني على التيك توك وجا. الولد هو يعني متابعني على التيك توك، فاجى التقى وياي. اهلا وسهلا. اهلا بك. حياك الله. هو متابعني طبعا على التيك توك، من متابعيني، ف يوم يعني جبناه للقبر وهاي دلينا واخذ هناك كم صور. هاي الكاميرا، كاميرا. يا تصوير. هاي شوف، حتى الكاميرا جاي يصور بيها. اخوان، صعدوا الفيديو، تحياتي.